don't know. هلو، مرحبا بكم في فيديو جديد. القناه ديالي معكم مصعب بلاطيف. 19 سنه، قريب نوصل 20 سنه دابا. الحمد لله في سن صغير قدرت نبدا التجاره الالكترونيه ونحقق بها نجاح. المهم في الفيديو جيت نشارك معكم واحد التجربه اللي كنت من شحال هادي وانا باغي نديرها. تخيل 4 سنين كندخل اليوتيوب كنشوف سكاي دايفين فيديوز وكنحاول نتخيل راسي غندير هاد التجربه، والحمد لله هاد السيمانه قدرت انني نديرها. واليوم جيت نشارك معكم شنو تعلمت من هاد التجربه. فكما كتعرفوا ان باش انك دير سكاي دايفين خصك تركب في الطياره، غيتحل الباب، كتشوف انك راسك في الطياره محلول ليها الباب ديالها، خاصك تنقز. مهم ما نطولش عليكم، خصني نشوف الفيديو حيتاش فريمون هذا الفيديو كيوصف كلشي. هنايا قبل ما كنتلاحوا كيصورونا زعما على قبل الانترفيو كيفاش كتحاس everything. How are you? I'm good. What's happening? I don't know. We're gonna المهم انا جيت الصباح حيت كان عندي هادشي مع 9:30 ديال الصباح. الحاجه اللي كاينه هو انهم كيعيطوا لك بسميتك وكيعيطوا على الناس اللي قبل مني، وانا قلبي كيتسنى سميتي. Gerard, Yonki, Donald, Hordur, Pixum. time. It's my first time, but I'm excited. Are you ready for it? I'm so ready. I'm so especially when المهم هنا كنت ديجا تلاقيت دي جاي اللي قاد لي هادو اللي كتشوفوهم، وقال لي يعني لا انا بديت كنسولو كنقول له واش هادشي حيت حتى لهاد اللحظه وانا ما عارفش اشنو كندير. كنقول له واش هادشي سيف، واش كيفاش زعما كومون سا سباس. وقال لي راه so it's so good. You I'm understood gonna everything? drive a taxi in the sky. In the sky. That's it. Did you understand everything? No questions? I think so. المهم خلعتني بهاد الكويشن. All good? Do you have any message? حيت عوض ما نتفرج في خونا وزعما نسمعوا على النصائح اللي كيقول لي شنو دير، بديت كنسولو كنقول له انا واش هادشي غيكون سيف ولا لا. Your friends and family? I don't know. هنا مخلطين عليا كاع الاحاسيس كاملين، مخلطين عليا ما عارفش شنو كاين اصلا. I will come back. I won't die. Let's do this. Let's fly. Enjoy. Let's do this. Was I built for myself right in my mind? And then you came over and you showed me love that I had seen before. Now, when I got you, it's all gonna be alright. Thinking about all the things we did tonight, what a time to be alive. Just you, yeah. المهم هنايا واحد جوج الثانيه كينقص، ماشي في الثالثه، باش في الثالثه ما تخافش ما تدير والو. واحد جوج كينقص. صراحه كان واحد فيلين واعر فاش كنت نازل، يعني نازل والارض كنشوفها تحتي جود فيو صراحه. حتى هنايا كتشوف البالم نازل، عرفتي شنو هي نازل والهواء كيضربك في وجهك واحد. المهم انت ما تشوفش الله عليا انك كتعرف ما تقدر دير والو دابا، ما عندك ما دير صافي. شو هنا كان فيو واعر، تخيل لدرجه ان مثلا برج خليفه اللي كان كيبان ليا هيوج بزاف كنت كنشوف صحابه وخارج هو من بحال هكا لايك واو. amazing experience صراحه. هاو الفيو اللي كان. والواعره هي شنو هي ان فاش كتجي تشوف دبي شحال هذه، راه حط لكم الصوره ديالها في 1991 كانت غير صحراء فيها جوج بنايات. لايك ايماجين ناو كيفاش دايره دابا دبي. ها هو الفيو كتشوفوه هنايا، ترانسفورماسيون كبيره. الحاجه اللي كتخليك انسبايرد، الحاجه اللي كتخليك كتشوف تقول شوف الناس والهيومنز على ايش قادرين. حتى نتايا خاصك تكون قادر على انك دير شي حاجه. المهم هنايا باتريك غادي
غيضرب بعدا باش ان كتجي باراشوت Been trying hard عاوتاني to غادي go نتعلق again. off my mind. And all I need right now is for you to stay. في هذه المرحله بالذات فاش تعليت كتبدا تشوف كتنجوي الفيو كثر، كتبدا عاوتاني تحس بالعظمه عاوتاني ديال بزاف الفينانس كيتخلطوا لك. مي الحاجه اللي واعره هي انه كتحس باللي هذاك الفيلم فاش تلاحيتها من الطياره انك فيسيتي الموت، يعني واجهتي الموت، راه صافي كيتحيد ديك الساعه يو فيل مور سيف، كتقول واو نقدر نعاودها مره اخرى. والتجربه اللي خلاتني نتحدى راسي ونتحدى المخاوف ديالي، هادشي كامل كيتجمع كيعطي زعما واحد الفيلينغز اللي واعرين. فور شور كنفكر انني نعاود نديرها. كانت يعني هذه اخر ستيب، صافي انت باراشوت قريب. والحاجه اللي واعره كنت حتى هاد الاكسبيرينس ما درتهاش بوحدي، درتها انا والمدام ديالي. كنت كنشوفها تحت مني حتى هي طايره باراشوت، وكان فيو واعر صراحه. وهنا جات الاند ديال everything، هي فين كما كتشوفوا هنا هنا صافي تاكدت 100% انني ما متش، انني مازال حي، انني قدرت نتحدى احد المخاوف ديالي. كنظن انه اي مشكل دابا غيواجهني في الحياه يعني نقدر نتحداه، وعندي مور كونفيدنس انني نتحداه. علاش؟ لانني تحديت حاجه اللي كبر منه بزاف، اللي هي انك طير من طياره باب ديالها مفتوح. راح ننصحك انك تفكر، ما عرفتش، تفكر انك تعيش هاد التجارب، لانهم فعلا كيخليوك تفكر في الحياه بطريقه اخرى، كيخليوك تفكر يعني في الاولويات ديال الحياه بطريقه اخرى. المهم هنا كما قلت لكم على راسي ما متش، فرحت بزاف انسايد. انا دابا راه فرحان ديال بصح. Stand up, tell us all about it. Stand up. بزز باش نط. Was it good? How's the view, the experience? What do you think? Would you jump again? For sure. Yeah! I want to learn from Patrick. Well, good step. المهم شاروت لباتريك، كان انسان واعر، عايشنا هاد الاكسبيريونس واعره. المهم هذا ما كانت اميزين اكسبيرينس، واحد التجربه اللي واعره ديال بصح. كما كنقول لكم ننصحكم تحداو اي مخاوف عندكم. المهم بوش ليميتس ديالك افري داي، وحاول تكون احسن نسخه من راسك كل نهار. ونفس النهار اللي طرنا فيه تخيل راجعين للدار، فهمتي كنبقى نتفكر نفس الشيء. فهمتي هذاك النهار واخا كنبغي الخدام ولا ندير، داك النهار اللي سجلت يعني ابيزود ليكم في السلسله ديال اي كوميرس، كنخدم ولكن عقلي عاوتاني مع حاجه اخرى ديال كنقول واش درت هادشي بصح، كنعس كيبقى يدور ليا داكشي في بالي. فكانت واحد الاكسبيرينس اللي واعره، اي انجويد ات. وباي ذا واي غنوريكم هادشي كامل طرا من هاد البلاصه. غنشوف اوكي ها هي. صعيب باش تبان دابا صراحه. غنحط لكم الصوره ديالها في الصباح، لانه فاش بغيت ندير هاد الاكسبيريونس جيت سكنت هنايا باش تشوف عن قرب الناس اللي كيطيروا افري داي. كاينين بزاف الناس ماشي غير انا، اي ديد ات الحمد لله. المهم انا نخلي لكم فوتج ديالها في الصباح باش تشوفوا البلاصه. يو هادي هي البلاصه اللي درنا من سكاي دايفين. هما ناس بحالنا تا هما داروها. هما كاينين وحدين في السماء تقدروا تشوفوهم هنايا، هما واحد جوج